السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله حق في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة رحمته وفي النار سخطه وعذابه وفي كل شيء آيته. ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلى الله وسلم عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلى الله وسلم عليه ما غرد حمام وطار، وصلى الله وسلم عليه عدد حب الثمار وعدد قطر الأمطار. أما بعد، أيها الأحباب، نشكر الله جل وعلا الذي هيأ لنا هذه الدقائق نذكر الله سبحانه وتعالى فيها، ونسأل الله جل وعلا أن يحقق في وفيكم ما قاله الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فما جلس قوم في بيت من بيوت الله كما بين عليه الصلاة والسلام، ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا غشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده، وقيل لهم في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فلو لم تستفيدوا من هذا المتكلم ولا تستفيدوا منه شيء إلا أن يقال لكم في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات، فهذا والله فوز عظيم. وأسأل الله أن يغفر لي ولكم ولوالدينا أجمعين. أسأل الله إن كان من والدينا حيا فمتعه بلباس الصحة والعافية، واختم لنا وله من هذه الدنيا بلا إله إلا الله. ومن كان منهم ميتا اللهم اغفر ذنبه واستر عيبه واجبر كسره، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. أيها الأحباب، نشكر جمعية الدعوة الذين هيئوا هذا اللقاء، وأسأل الله جل وعلا أن يجعل ذلك في موازين حسناتهم ووالديهم، وأن يصلح بها نياتنا وذرياتنا وإياكم أجمعين. أيها الأحباب، الموضوع الذي نتكلم فيه محدودين في وقت، قيل لي دقائق، وأسأل الله أن يجعل عملي وعملكم خالصا لوجهه الكريم. الموضوع الذي نتكلم فيه والذي حدد عنوانه هذا خلق من أخلاق الأنبياء، من أخلاق الأنبياء. إبراهيم عليه الصلاة والسلام كان أبوه آزر كان كافرا ويدعو إلى عبادة الأوثان، بل يصنع هذه الأوثان ويعبدها، ومع هذا كان إبراهيم عليه الصلاة والسلام يا أبتي يا أبتي يا أبتي، يتكلم معه بألطف الألفاظ وبأحسن الألفاظ عليه الصلاة والسلام. ثم هذا يحيى حينما دعا زكريا ربه أن يهبه غلاما، فجاء يحيى، ماذا يقول يحيى؟ يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه. هذه صفة من صفات الأنبياء، برا بوالديه ولم يكن جبارا شقيا. وهذا عيسى بن مريم حينما جاءت به تحمله، فيقولون يعني تشر إليه وتقول هذا هو، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. ولذلك هذه صفات من صفات الأنبياء. ثم جاء الحبيب عليه الصلاة والسلام فأكد هذه الصفات، وأكد ما كان عليه من الأخلاق الحميدة في الجاهلية، فبين عليه الصلاة والسلام في صفة الثلاثة الذين كانوا من بني إسرائيل وذهبوا في مكان في وقت مطر، فدخلوا في تلك الغار فأطبقت عليهم تلك الصخرة فأقفلت الغار، كل منهم دعا بدعوة، وكان من دعاء واحد منهم: اللهم إنه كان لي أبوان وكنت أبرهما فنأى بي المرعى ذات يوم فما استطعت أن آتي لهم بغبوقهما إلا وقد ناما،
فجئت لهما بغبوقهما ووقفت عندهما وأولادي يتضاغون من الجوع فما أعطيت أحد منهم حتى استيقظا. هذا بر. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء مرضاتك ففرج عنا ما نحن فيه. فرج الله ولكن لا يستطيعون أن يخرجوا، والثنين الآخرين دعوا بدعوات حتى فرج الله عنهم. ثم أثبت ذلك النبي صلى الله عليه وسلم حينما جاء بعد وفاة أمه ب50 سنة، جاء من المدينة عليه الصلاة والسلام ومعه 2000 من الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. فلما وصلوا إلى الأبواء فوقف وأوقف الجيش ووقفوا 2000 كلهم الصحابة وقفوا، ثم اتجه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم إلى ذلك القبر، فتبعه أبو بكر حتى وقف على ذلك القبر، فقال: من هذا يا رسول الله؟ قال: هذا قبر أمي، هذا قبر أمي، إني استأذنت الله أن أدعو لها، إني استأذنت الله جل وعلا أن أستغفر لها فلم يأذن لي، واستغفرته جل وعلا أن يأذن لي بزيارتها فسمح لي. فزوروا القبور فإنها تذكركم. هذه أخلاق الأنبياء، بر الوالدين أحياء وأمواتا. ولذلك يا أحبابي تربى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الأمر. فعثمان بن عفان رضي الله عنه، تقول عائشة رضي الله عنها: كان من أبر خلق الله بأمه. يقول عثمان رضي الله عنه: والله ما شبعت عيناي من وجه أمي، حياء وهو ناكس الرأس لا يستطيع أن يرفع رأسه وأن ينظر إليها. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه أمه كانت مشركة، فدخل عليها ودعاها إلى دين الله سبحانه وتعالى، فسبت دينه وسبت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلق وهو يبكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إني دعوت أمي ففعلت كذا وكذا وسبت، أرجوك يا رسول الله أن تدعو لها. فدعا الله جل وعلا أن يهديها إلى دينه سبحانه وتعالى. انطلق أبو هريرة، ولما وصل إلى البيت وجد الباب مقفل وسمع خضخضة الماء، فقالت: ابق عندك يا أبا هريرة، وهي تغتسل. ثم خرجت وقالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فرجع أبو هريرة وهو فرح مسرور إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأخبره بأن الله استجاب دعوته وأنها أسلمت أمه، كل ذلك فرحا لكي لا تدخل أمه نار جهنم. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه حسن إسلام أمه، ثم حسن بره بأمه حتى أنها تسكن في بيت قريب منه، فإذا جاء في كل يوم قبل أن يخرج فيقف على بابها ويقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رحم الله من ربتني صغيرا وبارك الله فيها. فتقول: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبارك الله فيما برني وهو كبيرا. أيها الأحباب، عبد الله بن عمر بن العاص، عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، كان يمشي مع أصحابه، وكان معه جمل يركب على هذا الجمل، فإذا تعب منه ينزل معه أكرمكم الله حمار يركب عليه في طريقه. فقابلهم ذلك الأعرابي، فوقف ابن عمر ورحب بهذا الأعرابي وقبله وسلم عليه وأعطاه الحمار هذا يركب عليه، بل أعطاه عمته وأعطاه إياها. فيقولون: يا ابن عمر، هذا الأعرابي يقبل بالقليل. قال: هذا كان صديقا لأبي، بر بأبيه. ولذلك يا أحبابي نتكلم عن حكاية البر، بر الوالدين، جعلنا الله وإياكم ممن يبر بهما. وقد سمعتم في الآيات التي قرأها الإمام جزاه الله خيرا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. فقضاء الله سبحانه وتعالى وعبادة الله قرنها بطاعة الوالدين. ثم أوصانا في نفس الآية، أوصى المسلمين: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يوصيك الله بوالديك. رحمة الله بالوالدين، جعل طاعة الله جل وعلا مقرونة ببر الوالدين، ثم يوصيك بالوالدين، فبرهما ممتد منذ أن تبلغ حتى بعد موتهما. نعم أيها الأحباب.
ولذلك أوصي من كان له والدان كما بين النبي صلى الله عليه وسلم، قال رغم أنف رغم أنف رغم أنفه. قيل خاب وخسر يا رسول الله، من هو؟ قال من أدرك أبواه أحدهما أو كلاهما فلم يدخلا الجنة. ولذلك الأبوان يا أحبابي باب من أبواب الجنة. يأتي ذلك الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول يا رسول الله إن لي أم كبيرة في السن أخدمها أكسيها أطعمها أسقيها أقوم على حوائجها كاملة، فهل تظن أو ترى أني قد أعطيتها حقها؟ قال لا ولن تستطيع، لن تستطيع أن توفيها حقها. قال لماذا يا رسول الله؟ قال لأنها ترعاك وتربيك وأنت صغير وتتمنى لك الكبر والعافية، وأنت تخدمها في كبرها وتتمنى لها أنها تروح. ولذلك يا أحبابي بر الوالدين من يتقنه يوفقه الله جل وعلا ويفتح له باب الرزق ويفتح له باب العافية. أيها الأحباب، هناك توصيات للشباب وتوصيات لكبار السن الذي معه أبواه، وأنا على يقين أن كثير من الناس الذي يسمع كلامي هذا أن تقصيره ليس متعمدا وإنما غفلة. وأقول لكم كيف تكتشف أنك كنت غافل عن بر والديك. الله سبحانه وتعالى حينما رزقك أو رزق والديك بهذا الابن، كيف كان فرحتهم بك؟ كيف أكلك من أجود ما يمكن حتى ما يأكلون لكي تأكل، ما يشربون لكي تشرب، يجلسون في سهر الليل كلهم إذا تعبت وإذا مرضت، يجيبون لك أحسن لباس، يعطونك أحسن فراش، يحطونك في أجمل مكان وفي أطيب مكان، إذا مرضت ما ينامون الليل حتى أنك تتعافى، ويسهرون عليك وعلى الإحسان إليك حتى تصل إلى أن بلغت هذه المرحلة التي ممكن أن تقدم لهم شيء. يجب عليك عدة أمور، خاصة الشباب هداهم الله وهدانا وإياهم أجمعين. انتبه ثم انتبه، لا تكون مصيبة على والديك في كثير من الأمور. حينما يتصل بك قريب ولا يتصل بك أحد الزملاء في سنك مباشرة ما ترد أبدا ولا أعطف رجلك، بمجرد زميلك يتصل تنطلق على طول، ولكن يتصل أبوك تتصل الأم يزهمون يصيحون يا الله يا الله أنك تقوم لهم. هذه فيها ينتبه لها الإنسان. الأمر الثاني، قبل فترة يقول لي أحد الأحباب، يقول زرت بعض البيوت، يقول من باب الأقارب وشيء من هذا، يقول فألمني كثيرا والله ما رأيت، ووالله العظيم بأني أعلم بأنهم من خيرة خلق الله هؤلاء الأولاد والبنات، ولكن غفلة مثل ما قلت لكم. فاعمل مقارنة بسيطة بين برك وبر والديك مع أولادك. أسألك بالله تنظر في غرفة النوم لأمك وأبوك، وانظر في غرفة النوم لأولادك. إذا زوجت ولدك كيف بتكون غرفة النوم؟ بكم قيمتها؟ كيف بتكون؟ لو قلت لولدك أبغى أعطيك غرفة النوم حقة أبويا ولا حقة أمي، يرضاها؟ يقول لا والله ما أجيها. ليش؟ لأنها من القديم، أبو 80 ريال و90 ريال من الكراسي القديمة ذيك وشيء إنها، ويقبلون بالميسور، وكأن لسان حالك يقول ما عليهم قدهم منتهي قدهم يقبلون بأي شيء. لا والله لا والله أنك تفرحهم أيما فرح إذا بادرت أنت، لا تتركهم ينتظرون ويطلبونك، بادر أنت وما ترضاه لأولادك ترضاه لأمك وأبوك، بل أعظم من ذلك. يقول بعض الناس، يقول لما سمعت هذا الخطاب وسمعت بأنه فعلا تذكرت، ثم ذهبت إلى البيت فوجدت فعلا والله أمي معها الكرسي من أبو 70 و80 ريال، وأبويا كذا، والغرفة قديمة والطيق ضيقة. يقول فظننت بأني المقصود في الكلام. يقول فحاولت فيهم أني أغير، رفضوا، ما رفضوا والله كرها للتغيير، ولكنهم رفضوا لكي لا يكلفوا علي، وهم حتى وأنت كبير ما يريدون يكلفون عليك. يقول فأخذت الولد وخليتهم يأخذون لهم لفة وأبعدتهم عن البيت. قال وغيرت كل شيء، غيرت من أجمل ومن أجود ومن أطيب كل شيء لهم في البيت. يقول فلما جاءوا تغيرت النظرة، تغيرت الحال. ليش يا ولدي تكلف على نفسك؟ قلت لا والله
أنتم أولى أنكم يكون لكم هذا المكان الطيب وهذا المكان الأفضل مما أنتم فيه. يقول تغيرت الحال، تغير الوضع. ذلك الشاب والله أعرفه، كان أبوه معه صالون قديم، فشكى مرة من الأيام، يقول رحنا إلى عمره ورجعنا والله تكسر ظهورنا من هذا الصالون قديم. مباشرة والله راح جاب له آخر موديل سيارة جديدة، فيقول يا ولدي ما أبغاها، ما أسوقها. قال والله ما تركب إلا هي. ليش أنا أروح أنا في سيارة جديدة وأروح أتمشى وكذا وأنت فيما أنت فيه؟ ولذلك يا أحبابي من البر أن تتلمس حاجاتهم، من البر أن تعيد نظرتك أنت وتعيد تشكيلك في البيت معهم. تلك العجوز كانت فرحة، أوعدها ولدها أنها تروح عمره. فيقول أحد الشباب الذي يروي لي القصة، يقول بعد أسبوع قابلتها وباركت لها بالعمرة، قلت مبروك يا والدها أخذت عمرة؟ قالت لا والله يا ولدي. قلت ليه؟ قالت والله تجهزنا وكل شيء، ثم جاء الولد قال والله يومي السيارة ضيقة ما تأخذنا أنا والأولاد والبنات وكل شيء، فانتظري وإن شاء الله إني أخذ بك إن شاء الله عمرة. فراح والله يحفظهم وييسر أموره. كم هذه الكسرة، كم هذه الضربة الموجهة عشان ترضي زوجتك، عشان ترضي بناتك، عشان ترضي أولادك. تكسر بخاطر هذه التي حملتك بين أضلاعها، تكسر بخاطرها مثل هذه الأمور. يا أحبابي بعض التصرفات يعني تنم على شخصية هذا الإنسان. فأقول يا أحبابي ما دمت في سعة فاجعل كل شيء لوالدك، اجعل أغلى ما تملك لوالدك. فوالله الذي لا إله إلا هو أنك تنفذ أمر الله ووصية الله ووصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تجد بها إلا الجزاء من جنس العمل. لأن الله يؤجل ما يشاء من العقوبة إلى يوم القيامة إلا عقوبة الوالدين، فإن يريهما أولاده ويريهم في نظره. ذلك الرجل الذي يسحب أبوه يوديه في مكان في طرف الحوش، فلما وصل قال وقف هنا. يقول الولد قال ليش؟ قال أنا سحبت أبوي إلى هنا. قال أنا بكمل بك شوي. ولذلك أنت انتبه، لأن العاقبة ستأتيك أنت، وما تقدمه ستجده عند الله أولا، ثم تجده بارا بأبنائك وتجده في ذريتك. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لما يرضيه، وأن يبصرنا وإياكم بما ينفعنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا. وأسأله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم بر آبائنا وأمهاتنا أحياء وأمواتا وهم في قبورهم، لأنه لا يزال العهد بهم ولا يزال الصلة بهم حتى وهم أموات، كما بين ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. بيض الله وجوهكم على حسن الاستماع والإنصات. وأسأل الله جل وعلا أن يحقق في وفيكم قوله قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا يا تواب يا رحيم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد علماءنا وحكامنا ورجالنا ونساءنا وأبناءنا ومقدراتنا بسوء اللهم فأشغله بنفسه، واجعل تدبيره تدميرا له، ورد كيده في نحره، إنك ولي ذلك والقادر عليه. بيض الله وجوهكم على حسن الاستماع والإنصات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.